بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.